لا، صدق. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. جارة عمار الرماحي، النجف الأشرف، ناحية الحيرة. غرفة أم ستة أبواب، طابق واحد. الصبغ مالتها يكون off white فاتح، والتطعيم رصاصي. الدنق يكون كله زان. العقال هنا فوق عندنا سياسي. عندنا شرباية يكون زان، بالإضافة هاي الشازلون شغل يدوي. نجارة عراقية، صبغ حراري سيارات، مواد الصبغ ثنر، كلها بالثنر. عندنا ميز القيافة منفصل هذا، والجزامة، جزامة يكون اثنين باب ومجر فوق، اثنين باب ومجر فوق. عندنا ميز مراية يتكون من باب يمنى وباب يسرى واربع مجرات. النقش مالتها زان مصري. نجارة كلها 5 ملم. اللوح مالتها يكون روسي، شغل كله جديد. نجارة عراقية 100%. النجف الأشرف، ناحية الحيرة.